زحلف وجه اتوانا انجينير نايتو جينوسايد سوي ايرترا منستر نايز بيرترا توكلت سيابز موسلو ببوليتيكانا حتى حليفهم ببوليتيكانا لزايم صريقهم እንኳን ሻቢያና ወያኔና ሱዳን ሌላም ቢጨመር በኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ቅንጣት ታክል ስጋት የለም ለሳለከት መር ጾምነት በግፌለ ተቃውሞ ማለት እንደحد አፍታህነ ህዝብታት ንክልጥዮም ህዝብታት ረብሓ ዘምጽን ተኮይኑ አነ ዘቃውን ይብል سلام كم تسمح فتوات الكبرى تخاتلت لهم كم تلمدوا زمحرا ميديا حدشتنا وانا ونزور زعاتات حابرنا نكاتلنا وهم حيزالكم مسئل لخو قدمنا ونا لما عند فيديونا مسغارنا قلنا زي channel زي حدش زخونكم سبسكرايب بمغارنا زي channel زي بيتسب مخان تخوليكم نزي فيديو زخا لايك بمغار جمروا نا فيديونا ስለዚህ መንግስት ኢትዮጵያ እንታይበለ ኩስት እንታይበለ ዘይኮን ንሕና መርገጺና ኣብዚ ንጹር መርገጺና እቲ መንግስት ኢትዮጵያ ዝብሎ ሕቶ ዋንነት ፍጹም ኣይግቦን ዋንነት ኣብ ኤርትራ بلداو حاجركم بناي بحركم نحنا تمرقتنا يا زلمه كلهم نحنا مرقتنا نرجوس نقورن بس شعبيه لا نحجكو ديننا هيكونن باسع ابز ما دايز منالات شعبيه ذهبوا من زي كونس بفلاي ويكات شعبيه على اثرا على حزب اثرا زبصح زلو بدل ويكات زبصح بدل زي كونس منغس ኢትዮጵያ ዘልብሎ ዘሎ ሕቶ ጉቡድ እዩ አባላት ፍርጌን ሐሙድ ነዚህ ሕቶ እዚ ከመ እዮም ዝሪእዎ እቲ ሕቶ ዝቀርብ ዘሎ ማለት ናይ ላዕላውነት ይኹን بسرون بجلسي دحرت كوينات إرترا تبعال حجر يلان زبدي حجر يلان يزول سلزي دحر كونتات ويكاد دحر إثيوبيا إرترا نبي إثيوبيا مستملسات نجورا قد سبعنا نفلت جن منجسي إثيوبيا حزب وزلوا قوة لكعيو مسوخن سلا في ناس بالقوام بيجنيكم سويس نو أيفعلن أبدا لو نتكون أب وان النت بحري يكون كالأوتون زقرب وزلوا حتى جوبا يكونن أين سلا في نزبلي نحنا مسلمين إثيوبيا بنسلف ديو كنقع استوينا لايك مريتنا وي بحرنا أواقع داقاتنا كنا نقعس نصر زخانة متكلاتنا نصري زي منقش إثيوبيا بيجي قاعد أمو فوتو زلوه إثيوبيا أبو داي بحر دي تززار أبو داي بحري ناي تتقامنت لأمبر ناي واننت مسل زبحري بلا بيناي مسل حق له حق عالم شو أنا حيدي لأن أنا قال اللي كاميشم عندي فايت جدا علمنا يتفضل كنا إيرتراونا يفضلون فرديهوني كل حجون إيرتراكو يتبع قابل إيرترانيرا زيناتهم سلزخونه قايم تسعيرهم وجون علمون إيرترا حاجر ريكوغنايز كذا مالتي على يكون تمزي كل الميراث تفنش لا قال يكون في جمر كل إيرترا يتبع هنا يتفلت كاب شحن جعتم يتنزيرو خلتن زيرو شمانتن كم كل ناي أفريقيا كولونايز جرن ديماركت زخنا حجرات كم كلنا حجرات بتوعنا ناي مجزات مسرت حاجة زخنا تعديها سلام تايب زعبا جوبتي زي زارو سلام تايب زعبا سومال زي زارو سلام تايب زعبا إفراخو جس درجدي ويكا حيل سلاسة سلزجوزو تراي سو أبو جيجاز خناس اللي المغرليو نحنا هم سلزبلو نيتيبيا نقالو سلو نيتيبيا نواقو نيتيبيا نقبر نقرات يلا حبز حجوا مرجع إتاتكم انتاي انتلكجن قالسنا ندحنا حزبنا مرغصينا خا ኢትዮጵያ ኣብ ጉዳይ ኤርትራ ናይ ተጠቃምነት መሰል ተዘይ ኮይኑ ናይ ዋንነት መሰል ዝባል ፍጹም የብላን አይን አምነሉ ንሕና ከምብርገን ሐመዱ ማለት እዩ ሶ እዚ ቲናትና እዚ ንዓና ሬድ ላይን ቲናይ ዋንነት ዝብል ሬድ ላይን ንዓና ናይ ተጠቃምነት ግን ወል ኦፍ ኮርስ ይግቦኦሚ ከምዚ ሲያስ ዓጥይዎ ዘሎ ባህሪ ኣይኮነን ኢትዮጵያውያን ንሕና ናይ ንጥቀመሉ እዚ ወደባትና ገለ ማለት نحن خاوة دباتنا ناي عداقة أمبر ناي بوليتيكا شغط نقبر يكونان شو منجس إثيوبيا خرب بحلو حزب إثيوبيا خرب بحلو زي مسرتاوي دلتنا إمالتيو كينو أذن نجزا خاوي مريتكا جزا إناتيز بلكا بينا مسرت خامو كتقبلو زي ولا عندي كم زول كخي زي ريلاين إمالتيو جزا خا جزا إنز بلكا أتقبلو تسوون أوان مالتي نعو تقبلوا منالات مسلمس إثيوبيا زسلف أبالات فرقين حمدو يكأمرار حا انتهالو يتأخات لهم منالات تقوام لسو كان ملك عقيرهم زوسدو بيتكا بيت يوزو لكا ويكأخم ننتلكا زندد مسحايلي نسرح بخميت ريو تأخم تقوم منالات قالو يمخم جعين تقوام زلو أكال ويكأبال فرقين حمدو ويمرار حا يلن مالي كالن قالو يوم ميديا ونحدث ندارنا نريهم نقرات زموزو قالو يوم فجي كاو بزح تقامو بتقراي قصوون تقامو زتانا قدو لنقرهتات فلايك أمس نايوو في زحاو قالم حتى تتحاحيزو كما يجير منقس إثيوبيا نزحازو قوام يدكف كما يجيرو خم جاين قالم حتى تهيب زبل النقرهتو وني لعلني ربري خايم تخينكا سو بو تتحاحيزو سلت أنو ون نسوفي كالوتنكم عينك قوام زحازو أكالاتو نفلا لايكم زفادركا
زلعل ነገር አለው بقلጽ እውን قوام كان داغلጽ كان يرقى خا بتفتح شونا انو تخطط لي نيري امو زي تتححزوا كم يخم تتعرقوا تاي كاي خاطلهم نعمك حدا تاي مسلكي زعوا ناي بحر حتونا اثيوبيا ناي وانነት መሰላዩ እንዳበለ ዝኸይድ ኤርትራዊ የለን አይኮልን እውን ዝስዕበውና ይረክብ ማለት ነው እንጂ ምናልባት አፍታ ናይ ባዕሉ ፊንታ ያጋጥማ መስለኪ ኣብቲ ዝርዝራቱ ኣብቲ ዝሃቡ ሓሳቡ ናይ ተጠቃምነት መልስ ዝሃበ እጂ ታናይ ገጋ ኾነ ትስማዓኒ ኣብታ ካበር ወይ ከዓ ኣብታ ሕቶያ ንሕቶ ናይ ኢትዮጵያ ጉዳይ ባሕሪ ከመይትይዎ ቁብል እንዲ ዋላስ እንታይ ንዝብል የስ ቁብል ንዝብል ሳጌጋ ሕቶ ባሕሪ ናይ ኢትዮጵያ ቁብል ኣይኮነን ዝገብሮ ናይ ዋንነት ሕቶ ስለ ዝኸውን ዘሎ ናይ ተጠቃምነት ሕቶ ተኾይኑ የስ ቁብል እዩ እዚ ሕጂ ዲፋይን ክግበር ኣሎ ክሊር ክኾን ኣሎ ሕቶ ኢትዮጵያ እንታይ እዩ ቀዳምነት ክመጽእ ዘሎ ሕቶ ኢትዮጵያ እንታይ እዩ ተባሂሉ ቁብል ይተትሉ ለኻንካ ዕፉን ሽፉን ነቲ ሕቶኦም ሕቶ ዋንነት ቃቁብል ትገብሮ ዘለካ ሶ ኣብቲ ዝርዝራቱ ዝኸዶ ቁንዕ ናይ ህንጋና ሃባን ናይ ተጠቃምነት ናይ ሓቤት ከዕቤት ናይ ገለ ዝብል እታ ብዓባያ ሕቶ ናይ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ጉዳይ ባሕሪ እንታይ እዩ ዝብል ግን ቁንዕ ሕቶኦም ክትብል ግን ኣይከኣልን ምክንያቱ ሕቶኦም ሕቶ ዋንነት እዩ ዘሎ ንሕቶ ዋንነት ከዓ ማንም ዝቕበሎ ኣይኮነን እዚ ንጹር ክኾን ኣለዎ ሓደ ካብቲ ንዓይ ሓሳበይ ወይ ክዛረብ ዝገበረኒ እውን እዚ እዩ ዝሓለፈ ውግእ እቲ ዋና ኢንጂነር ናይቲ ጄኖሳይድ እሱ እዩ ናይ ኤርትራ መንግስቲ እዩ ብተግባር ተረጋገፀ እውን እቲ ማጆሪቲ አትሮሲቲስ ጄኖሳይድ ተፈጸመ በኤርትራ እዩ ህዝቢ ትግራይ ፀንት እውን ይደሊ ነይሩ ናይ ኤርትራ ህልውና ብናይ ትግራይ ምጥፋእ ካልኩሌት ዝገብር መራሒ እዩ ዘሎ ኤርትራ ኣብ ከምዚ ዝመሰለ ኩነታት ኮይና ናይ ኤርትራ ሕቶ ልዒልካ ብደንብ ዲስከስ ምግባር ኢምፖርታንት እዩ الف مهيم ناي حزب ኤርትራ ተወከልቲ ሲያብ ዝመስሉ ናይ ወንጭፋ ማሕደርቲ ዝኾኑሉ መዋእሉ ኮሕሊፍና ኢና ኣብ ማሕበራዊ ገጻት ብፖለቲካና ተሓሊፎም ብፖለቲካና ልዛዮም ፀሪጎም መልሓሶም ኣፅሪዮም ዘረባ ኽኢሎም ሕጂ ዝወዱ ስጋብ ዝመስሎም ክሳድ ዝነፍሑ ክንደይ ድዮም ሕልፍ ሓሊፎም ንመንግስቲ ከም ዝግበር ዝብል ትእዛዝ ከም መሓላልፉ ድንዕ ዝብሉ ነጭበረራት እኮ ክገናዘይሉ ፀኒሖም ፖለቲካና أفريقيا مورا برجيجا مهيمان كتساسع تشاس جاب زمسل سلواتي بأفنان نورا زي اللو مهيم النت أبانا أخذ الجم مني في كيدبا لومي زنبدبد سلخلون نايبلون كل لقمات مشرفتات من تللو جزيبت إحنا لنا كم أبنت موزي أفعو تزرعيو إزعجي كابتون فتسمو أخلوم زحرمي سلام تبلك قال نزي فتسم سرحة اللولاته ودسب بيوتو خقاصلن كله ريخم زيت فولطون تخونكم رايو اب غوص زولو زغرحنا حسادا رايو سلام ناغاننت باري مو انه يلبلب انا دما تقند زخلا سرح مقلاو اغاننتي زخونه تግራዋይ كحتا زغبو تراحتو زي انتاي كوينا ازا محبر سكافينجرات ابرايا عدغرات مقلن نات شراشرت انتاي كوينا شنخ خصوم تግራይ دو يكونن شري عدوا تنبين عبي عدي تግራይ دو يكونن سلازي اتملس قليل اما اكل تجارو اكل نايتن تجارو مجمع زبل استراتيجي عشل بشاشا مخانم تجراواي كفلطوم يغبون ازيوم انت زي على اليوم دما نحنا ننغروم مالتي ازي لفنتي وي صمدو يبال صمدو سلطنات سبات كمي فتفت يبلالو مرأيو ابتزركابونا يتمنعين تزلو قرحنت مستبهللو سلام سمعه كمزي بسلي ازي اياتا بكونا تقطمت بسم حزبታት ትግራይን ኤርትራን ክጋሓት ፀንሐ ረብሓን ኣብ ዕውለታት ሒልዎም ዘሎ መብጻዓታትን ሎሚ ኣብ ምቁልዑ ስለዚ ሕረት ከስዕበሎም ግድን ኸው ሳለ ኸከትኪ መድን ጽምዶት ድግፍ የለ ተቃውሚ ማለት እንድሕዳ ፍታሕን ህዝብታት ንክልጥዮም ህዝብታት ረብሓ ዘምጽእ እንትኾይኑ ኣነ ዘቃውም ይብለ ኣሞንጎ ትግራይን ኤርትራን ዝነበረ ምስሓሓብ ኣበይ ሞቅት ቅድመት ኩናት ኮይኑ ተዝነበር ሞ ዝኩሉ ጥፋት ድሒኑ ተዝነበር ኣበይ ሞ ብልዕሊ ብሻዕብያ ተፈጺሙ ጆኖሳይድ ተፈጺሙ ወመንእሰይ ትግራይ ኣዴታት ትግራይ ንብለን ዘለና እዚ ዕርቅ እዚ ወይ ካዚ ዝሕዝ ተጻሚዶሞ ዘሎ ፖለቲካዊ ጽምዶ ትማሊ ገይሮሞ ተዝኾኑ ሞ ተሪፉ ተዝኸውን تعرينا بعشر تساعتنا ننجبجبل حجون صمنا سكونات كتر في كده حسب الله تجرد مونغو إيرتران مونغو تجراين كل الكوينات اللي ليه حس مونغو إيرتران أي هالمر مونغو أنا هذي إيرترا أب تجراي أتيا زفت أموت الجبن سلازلون نسوزة الرف من حرب أخوي نزيون عبيي أستواج أصل زخانة عرفت زفت أرسل زخانة نقولت يحبرت سبب كابت فأسد حن سلازخانة
أنا بس من قد زي يدقفويه كوينات سقع زترفة زتبعت سقع زترفة أمونغو تمسوم لو بحال أكلات أمونغو منجس إثيوبيا نخونات دمنا خمس الله تردي كل حاجة ده كوينات دمنا زمس زلوا منجس إثيوبيا خبر يتبقيسي تمالي قبل على تجري زم حيل تازيم أكيبو مزيو حزق عندنا تم نيت مال زنورو ما فقرتو خا نيت مال ما واسنور خا معناه كايدنو أفتيك أخوينات كن كفتي نو زبل ملسي تواعيو سلازم نو كوينات نو زبل أكل كدقفت راح يزلوا نكوينات أي خونن وعلي زفتسامنا تجري زقروتكو وعلي أنا تجرين إثيوبيان زفرم أو وعلي له نسيت تجبر زبل كويا بزعبا كوينات أي نوبعن بزعبا كوينات أي ملكتنا نا كوينات أي أتوم ما سي تجري أي طفن دمنة دماء مونغ قلتين عدتات دماء دمنة دوك بلا لوز ما مرت كويت وسيل سلازي كان غير كذي يتقفوا سلطنا እንኳን ሻዕቢያና ወያኔና ሱዳን ሌላም ቢጨመር በኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ቅንጣት ታክል ስጋት የለም ቅንጣት ታክል ያን ለመከላከል የሚያስችል ብቃት እየገነባን ያለነው ጊዜው ሲደርስ እንዳስፈላጊነቱ እንገልጻለን እኛ ስጋት የለብንም ሰዎች ባረጀ ባፈጀ ስልት ድሮ በሰራ ስልት አሁን ለመጠቀም መሞከር ጠቃሚ አይደለም ምክንያቱም ያኔ ስልቱ የሰራው በሸበጥ ጮፈሬ የላስቲክ ጫማ መሄድ የፈለገ መቅመል የፈለገ መራብ የፈለገ ቢገባውም ባይገባውም ወስቶ የተከተለ ኃይል ነበረ አሁን ግን 22 እና መገናኛ ህንጻ አስቀምጠህ እዛ በመቀመጥ አይሆንም ማለት ነው ተቀይሯል ጊዜው ሀብት እያፈራህ ሀብትን እያጣጣምክ ራስን ደሞ ለመስዋዕት ማዘጋጀት አብሮ አይሄድም አልፎበታልና ይሄ ምኞትም አይጠቅምም ቀደም ብየዋለሁ አሁን ደግሜ መናገር የምፈልገው የሚያስፈልገን ሰላም ነው የሚያስፈልገን ትብብር ነው የሚያስፈልገን አብረን መስራት ነው የሚያጓጉ ነገሮች አሉ نتينا شريرنا فكيرهم كنريمنا خرمنا إلهم 7 بزح صايتهم وتمريت بزح فكيرهم لو بزح قصيتوا هايلو 13 مزيا عدلنا هنا 13 رخيوات 13 بقرا هيدا جرام سكدت أو هيدا من فكر جميرة أو قوي تويعة بايزوي 13 قطر زبالة عالم سهل كلي مثلني سهل كلا قطريو هو كم ثلاث غنا 13 عدناون خمتنا جرمن ذاقاتمو كولتر حزون كومي 13 تبع أحد حزي يلا خد كيد كلا خلتشحن شو من تمتني هيدا حز 400 قريال سوني مطلو أبتعرف تجارو شدي سميتي تبارك يفلتن بحدا غزي حزي كل تميت 30 بتعيهم الله قالتوني مطلو تسرفه لعل 500 دما قصل له ذي مكلاكيا مسجن زلو بطعمي صبو غير حيزوم الله يكاخم الله وقاعد حكمه 500 زبالو تشكيم زمص حيلي فدرالي زيود تغاريوم كمتانا قدم خين غبرا خين دغما يلبطنقا غيرو ذكنا خنوم زلوي انت يططو بالواد 4 غزيم سدبدبت بخلته منقد خو متخلي نالباشتو وشط مشطر زفلطو وغن سراويتنا كم تزولكم تصرا درون ايته تكوسن ግን ጸረ ድሮን ከም ዘለዋ ትግራይ ድሮን ከም ዘለዋ ትግራይ ይፈልጥዎ እዮም ንሶ ሓደ ግዜ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ርኢ ናተይ ስእሊ ለጢፎም ድሮን ለና ደይበልካን عبيد على زغل جهرة قليلو أنا يكون كنت أتعدد مرحلة الله تدرون معاز كم زلعل تصير درون معاز كم ستكوس زفلتو تم حزم مزلون نتخون النتبايت هذا الله زترجم زلون مرحتيهم زترجموه كتقوم لزغل نسمي مهلاون زي مهلاون جن نجيرك كله أنا تصير درون راح يكون درونون اللوات قريب لك الله سوت راح يكون زمن عاوز بحال كله عتيقة يا تقرأ حزي عتيقة تملكت نجهرة يكونن أبحث صير وان تأمر تصبيه هذا كوبيل كم زراب صبق إيلا يكونن جن بميديا تاعتهم مورال حزبنا من مسوار زموك كرو صلاتي يقرمونيهم تناتهم ودكتن
تناي سراويتنا مدلاون نحنا انت نغيرنا ينت حزبنا مورالو كمي كم زهنص فلطي سراويت تግራይ بقدمون عتقنا خاب صلاتنا سنقنا خاب حزبنا يدي ዝቃለስ ነይሩ እዚኣ ሒዙውን ክስዕሮ ምኽእል እዩ ግን ሰራዊት ትግራይ ሒዝ ከምቱ ማለት ኣይኮነን ዕጥቁውን ካብ ባዕሉ ብደንብ ገይሮም ማልኡ ክጅመር ከሎ ብሙሉእ ዝጅምር እዩ بملء زجمري لمينو وي ماريخا خحزيه إلى يكونن زغيد كاب صلاة ونكم تقدمو احديقو بباتروم زسلقم مخاني فلتي سلاز غلطي ناخن تقام حزي كاب بحر دار نمنتهي بقيس واز بالقن تملكتو لي كاب بحر دار زبقسلو عمانغو فانون TDFን ዝግበር ዘሎ ረኽቢ ክሽሕቕር እንድሕር ኮይኑ ህዝቦም ሓራንስ ትግራይን ክበኣስ እንድሕር ኮይኑ ክፈላለ እንድሕር ኮይኑ ናይ ኣምሓራ ከተማታት ክድብደብ ኣለዎን ማለት እዩ እዚ ዝገብር ዘሎ ካብ ባህር ዳር ልዒልዎ ኣሎ ጎንደር ባህር ዳር ኮምቦልቻ እዚአን ናይ ድሮን ቤዛት እየን ፍሉጣት ካልኦት እውን ኣለዎ ይበሃል ኣብ ባህር ዳር ክልተ ንግወሮ ተባሂሉ ኣብ ክልተ ቦታ እዩ ናይ ድሮን ቤዝ ተሓደን ሱዳን ዝርኢ ተሓደን ዓና ዝርኢ ካብ ባህር ዳር ንምንታይ በጊስዋ ናብ ምዕራብ ትግራይ ናብ ደቡብ ትግራይ እዩ ናብ ደቡብ ትግራይ እኮ ካብ ሰመራ መሓሸ ነይሩ ዓፋርን ትግራይን ከባእስ ዝሞከሮ ሰራዊት ዓፋር ኦረዲ ሕዚ እንዳኣተወ ይኸደሉ ተወሰኑ ከባብታት ናይ ዓፋር ሒዙሎ መሬት እዩ ዘሎ ኣይነኽኦን ንምንታይ መስለኩም ለመንቲ እውን ይሰደልሉ ሽማግለ ዓዲ عارفكم كفلي ام توهيلن بايزوي مرحت غوسا غلمله خيدوم بجاكم اندتو عدكم ابي احمد كم زين دحجز وندكم زيغور وندبلو نغيرهم موميم عارفكم كفلو تግራይ بزي عفار بزي تግራይ مخانه يخلن عفار كعخم عفار كنبر كخللو እዚ ስርዓት እዚው انتي طفئ نابرا يلن كنبر زغل يكون اورادي سوكو يودا يزلو سلازي كاب بحر دار زلعللو اتلعلت الله نتግራይ توقع درون تلعلت الله كتوقع يا زول نحلف دي قننا كاب بحر دار العلو ناب تግራይ كوقع كاب ጎንደር ውን كمو كاب ኮምቦልቻ ውን كمو كاب ሰመራ ውን كمو أبي كم زوق عنصهم بعلمتهم أززتنا إم زفلتو